السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ معنا بيل عاودنا له الجوانات. تشوفوا مصطفى هذا في فروا ديسير كان يسيب يعني يدخل عند لا شومبر، عند البيستون، يجي يتنوض بيستون يضرب الماء فوقه مع السوبه مبلعه باش ينوض كالا غير تما. حلينا فروا ديسير، خلينا عاودنا ردينا. الجاي هو في الكونيكتور تاع الريح هنا.